نشارك معكم هاد الإحساس هذا اللي بالنسبة لي عنده نزلة البرد. كما كتعرفوا هاد الوقيته هادي كلشي الناس تقريبا مرضين، يعني كل واحد ما عارفش ما كتعرفيش منين كيضربك البرد، يعني كتكوني صحة سلامة حتى كتمرضي ما عرفتي واش فيروس ولا أشنو. هذه البنات راهي زوينة، زوينة، زوينة زوينة وصحية. زعما بالنسبة للذات كتنقي الذات. أنا هنا درت البلبولة، كما كتعرفوا راه غنية بالألياف. وعندي هنايا درت ها نتوما كما كتشوفوا زرعة الكتان مطحونة مع الحبة السوداء. زرعة الكتان كما كتعرفوا راه منافع بزاف بزاف، غنشارك معكم بزاف تاع الوصفات إن شاء الله بحول الله اللي كنستعمل يعني لهاد نزلة البرد هذه اللي جاتني قوية تصور لدرجة أن الصوت مبقاش عندي. الحمد لله بعدا ولا شوية. ومن الآخر كيتسدّوا، السخانة كترتفع بواحد الدرجة ما كتصوروش. يعني ما عرفتش الصراحة ما ضربتني لا شمس لا والو، ولكن ما عرفتش هاد الفيروس كاين في الهوا ولا ما عرفتش. المهم هذه هي اللي نفعتني البنات. كما كتعرفوا الدوا كتاخدي الدوا تاع السخانة وهذا، لكن السخانة ما بغاتش تهبط. والحمد لله المهم ملي تبعت هاد الوصفات هادو الطبيعية لقيت عليهم يعني واحد الراحة، ولقيت عليهم يعني نتائج زوينة. دونك هنا كما كتشوفوا هنا درت الحسوة، ها هي مع زريعة الكتان، ودرت فيها الحبة السوداء حتى هي طحنتهم البنات. زريعة الكتان والحبة السوداء طحنتهم. ما تقدروش تاكلوهم هكاك، يعني تقدروا تطحنوهم، ولكن زريعة الكتان طحنيها وتديريها تستعمليها في ساع، يعني الوقت اللي غادي تستعمليها لا تطحنيها، ما تكونش عندك مطحونة ديجا محطوطة حيت قال لك كتسمم. المهم ها نتوما ودرت زويته بلدية، ضروري من زويته بلدية. ونتمنى الشفاء لأي واحد، حتى بالنسبة للوليدات الصغار راها زوينة ليهم. ديروها لهم هكا في الليل أولا مع الصباح، راهي مزيانة. ونتمنى أنكم كنفيدكم، والله يشافي الجميع يا رب.